السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما كل مرة 3 صار جيت لكم مقطع جديد. طبعا أمس وقفنا مرحلة 5، فاليوم حنكمل مرحلة 6. يلا نبدأ. وأنا لزقوا تحزن. طيب عليكم من الهرج ده. زي ما قلت لكم كل حلقة حنلعب فيها 5 حلقات لما نختم اللعبة ونرجع. يعني اكتبوا لي تحت في التعليقات ايش تبوا لعبة. وطبعا في رابط قناة اسمها فيصل جيمر بحط لكم تحت. بحط لكم ايضا رابط تحميل اللعبة، لانه في واحد جا كتب لي في التعليقات انوار حاول انك تحط رابط اللعبة لما تنزل الجزء الثاني. فاوكي احط لكم الرابط، تلاقوه تحت في الوصف، انزلوا شوفوه. اللعبة حملوها للأندرويد وللآيفون تتحمل. بس أنا حاليا قاعد ألعبها في الأندرويد. حلو والله، مرحلة سهلة ترى، مو صعبة مرة. والله مرة سهلة. الإعلانات تقهر. المشكلة بدي اللعبة إنه في إعلانات تقهر يا أخي، ما تخليك تعرف تسجل هذا. يب. أوه. طيب يا عيال، انتو والله خرافة يا شيخ، والله انكم انتو من ناحية مشاهدات، من ناحية لايكات، كل شيء ما انتم مقصرين معي. ان شاء الله الحين داخلين 30 مشترك، 30 يعني. واكتبوا لي تحت في التعليقات ايش عندكم اسم نسميه يعني لينا، يعني زي مثلا اصحاب انمار، اي شيء. يعني في يوتيوبر كثير مسمين لهم اسم خاص مع المتابعين. انت شوفوا كمان نسمي اسم على كيفكم، اختاروا اللي انتوا تبغوه اللي يعجبكم، واكتبوا لي تحت في التعليقات ونشوف. اوكي خلاص نوقف هنا. اوكي خلاص هنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى المقطع عجبكم، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. اذا انتم مشترك لازم تضغط زر الاشتراك، ولا تنسى تكتب اذا عجبك الفيديو اكتب لايك، واذا ما عجبك برضه حط ديسلايك، واذا يعني الاثنين ما تبغى تحطهم اكتب تحت تعليق في الفيديو. وبس نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. مع السلامة.